هذه الحلقة صادمة بكل ما للكلمة من معنى. ربما تظنون لوهلة أنكم في عالم من الخيال المرعب، ولكن المفاجأة بالوثائق والدلائل. مخلوقات لم تسمعوا بها من قبل، سكنت الأرض قبل وجودنا، صفاتها مرعبة. لا، ليست من الجن حتى، ولكن ما قصتها وكيف اختفت؟ أو بالأحرى من قضى عليها؟ من أسرار ما قبل الوجود الغامضة، مخلوقات الحن والبن. منذ بدء البحوث والتأريخ، وكلنا نعتقد بل ما هو راسخ في أذهاننا أن أول من خطى بقدميه على الأرض هو سيدنا آدم عليه السلام. بعض المؤرخين والباحثين ذكروا أيضا أن الجن سكنوا الأرض قبل البشر، ولكن هل تعلمون أن هناك مخلوقات من خلق الله تعالى سكنوا الأرض قبل البشر والجن حتى وهم ليسوا بشرا أو من الجن؟ إذن ما القصة؟ لنتعرف سويا على مخلوقات الحن والبن. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا كالعادة أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. الحن والبن بحسب أغلب المؤرخين والمفسرين هم مخلوقات لا من الإنس ولا من الجن، سكنوا الأرض قبل هذين الجنسين. أغلب المفسرين لم يذكروا أشكال الحن والبن أو حتى تفاصيل حياتهم، بل اكتفوا بذكر أنهم عصوا الله وسفكوا الدماء، لذلك أبيدوا بأمر من الله. تذكروا هذه المعلومة جيدا. أغلب المراجع التي تحدثت بهذا الموضوع وأبرزها كتاب البداية والنهاية للمفسر والمؤرخ البارز ابن كثير ذكرت الحن والبن فقط، غير أن بعض المؤرخين كالمسعودي في كتابه تاريخ الأمم وشهاب الدين الأبشيهي في كتابه المستطرف في كل فن مستظرف، والذي اقتبس فيه من كتاب المسعودي أن الله خلق قبل آدم 28 أمة، والفارق أن في هذين الكتابين ذكرت بعض من أشكال هذه الأمم، ولكن بالطبع لم يتم التأكد من هذا الوصف، وذلك ببساطة لعدم توافر الوسائل المناسبة. لذلك سنوجز بعضا مما ذكر عن أشكال هذه المخلوقات. اسمعوا وتفاجؤوا، وتذكروا جيدا أن ما سنقوله الآن ليس من أفلام خيالية، إنما هو ما ذكر في كتب أكبر المؤرخين والمفسرين. أما عن وصفهم، لهم أجنحة وكلامهم قرقعة، لهم أبدان كالأسود ورؤوس كالطير، ولهم شعور وأذناب، وكلامهم دوي. ومنهم من له وجهان، واحد من الأمام والآخر من الخلف، والأرجل كثيرة، ومنهم ما يشبه نصف إنسان بيد ورجل، وكلامهم مثل صياح الغرانيق. ومنهم ما وجهه كالآدمي وظهره كالسلحفاة وفي رأسه قرن، وكلامه مثل عوي الكلاب. ومنهم ما له شعر أبيض وذنب كالبقر، ومنهم ما له أنياب بارزة كالخناجر وآذان طوال. مرعب. ولكن الملفت للنظر أنهم لم يسموا هذه المخلوقات، ما ترك باب التفسير والتأويل مفتوحا على مصراعيه. أثناء بحثي في هذا الموضوع لفت انتباهي مقال يفصل مخلوقات الحن والبن، بالإضافة إلى، اسمعوا جيدا، مخلوقات تسمى الخن والمن والدن والنس أو السن. ولكن أصدقائي، يجدر بنا أن نذكر ونؤكد بأن هذا المقال لم يذكر أي مصدر لمعلوماته، وإنما أردت بطرحه أن أعرض كافة المعلومات التي مرت أمامي أثناء البحث. حسنا، نعود إلى هذه المخلوقات. بحسب هذا المقال فإن البن هم أول المخلوقات، وهم أقرب للمسوخ البدائية، ويبدأ خلقهم على هيئة دودة عظيمة لتسرع في النمو فتصبح على شكل كائن نصف قائم.
ثم تتحول بعدها إلى ما يشبه القرد المنتصب لتشيخ وتموت وتذوب بقاياها في الأرض. وبحسب المقال فإن مخلوقات البن بدأت بالاختفاء بعد أن تكونت الطحالب وازدادت بقعة الماء على الأرض ليبدأ تشكل الحن. مخلوقات الحن كان كيانها خشبيا، وكانت تتغذى على المعادن من الأرض، فأصبحت أقوى من البن فبطشت بهم، وجمعت بين شكلها وشكل البن ليبدأ تشكل مخلوق جديد اسمه الخن. لاحظوا التسلسل أصدقائي، الخن هذا خلق من الطين واللحاء، وصار يتغذى على المخلوقات البحرية فكون غلافا حيوانيا، لذلك أصبح أقوى من البن والحن، فدخلت في صراع معهم حتى قضت على مخلوقات الحن تماما. واللافت للذكر أن المعلومات الغريبة تقول بأن الديناصورات هم من قضوا على مخلوقات الخن. لنكمل وحاولوا الحفاظ على تركيزكم. ننتقل الآن إلى المن، وهم مخلوقات تكونت من البن الذي اختفى من بطش الخن. هذه المخلوقات كانت ضخمة بلا أعين مع مجسات متحركة على وجهها ساعدتها على التكيف في الكهوف المظلمة. اختفت مخلوقات المن، أو بالأصح تطورت لتصبح مخلوقات الدن، وهي مخلوقات انتقالية جاءت من المن وتطورت حتى أصبحت تمشي على أربع، وقد تطورت لعدة مخلوقات في البحر والجو والأرض. يختتم المقال بمخلوق السن أو النس، والذي بحسب ما ورد في المقال بأن علماء الأحياء القديمة قالوا بأن هذه المخلوقات هي أجداد الإنسان الأولى، وخلال خلق السن خلق الله الجن. أعود وأؤكد بأن لا مصادر موثقة في هذا المقال، إنما عرضتها من باب طرح كافة المعلومات المتداولة لا أكثر ولا أقل. لكن ماذا بالنسبة للمصادر الموثقة؟ هل ستؤيد أم ستعارض هذه النظرية؟ كما ذكرنا سابقا فإن عددا من المفسرين والمؤرخين ذكروا وجود الحن والبن، ولعل أبرزهم ابن كثير في كتابه البداية والنهاية وغيره. وقد اعتمد أكثر المفسرين على آية في سورة البقرة، إذ يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. يقف المفسرون عند جملة إني جاعل في الأرض خليفة، فكلمة خليفة تعني من يخلف غيره. إذن قبل النبي آدم عليه السلام، وهو المتعارف عليه في جميع الأديان أنه أول البشر وأول من سكن الأرض، أقوام سكنت الأرض، ولكن من هم؟ ذهب بعض المفسرين إلى أنهم الجن، ولكن تكمل الآية بقول: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. ومن المتفق عليه أن الجن ليس لهم دماء، فهم مخلوقات من نار. إذن من كان قبل النبي آدم عليه السلام على الأرض، ومن سفك الدماء، ومن عاث في الأرض فسادا. من هنا برز تفسير وجود مخلوقات ذات دماء قبل الجن وآدم على حد سواء، إلا أن عددا من المفسرين والمؤرخين رفضوا هذه الفكرة، وذلك بسبب عدم وجود نص صريح في القرآن الكريم أو الأحاديث الشريفة للدلالة على مخلوقات الحن والبن. بل أن ابن عاشور ذكر في كتابه أن قصة هذه المخلوقات قد تكون من خرافات الفرس أو اليونان، حيث سماهم الفرس الطم والرم، أما اليونان أطلقوا عليهم اسم مخلوقات التايتن. هذا إذن من المنظور الديني، ولكن ما رأي العلم في هذا الموضوع؟ بالطبع من الناحية العلمية لم يذكر الحن والبن في أي من المراجع العلمية، فنحن نعلم أن العلماء يطلقون أسماء علمية بحتة على أي اكتشاف أثري، ولكن المثير للجدل هو ما ذكره تقرير لقناة BBC نيوز عن اكتشاف فريق بحثي لعظمة فك تعود إلى ما قبل 2.8 مليون سنة في إقليم عفار في أثيوبيا عام 94، وقبلها اكتشاف حفرية شبيهة بالبشر في نفس المنطقة عام 74 ترجع إلى 3.2 مليون عام. ومن المتعارف علميا
أن الفترة التي يرجح العلماء ظهور الإنسان فيها تتراوح ما بين 400 إلى 500 ألف عام. أما من الناحية الدينية فاختلفت التفسيرات بين المفسرين إلى ما هو أقل من هذه المدة، معتمدين على حساب أعمار الأنبياء والفارق بينهم ابتداء من نبي الله آدم وصولا إلى النبي محمد عليه الصلاة والسلام خاتم الأنبياء. أما القسم الآخر فاعتبر هذا الأمر من علم الغيب. بالطبع لا يمكن تحديد العمر بالضبط بسبب اختلاف البحوث والدراسات والتفاسير، ولكن إن كان العلم قد حدد عمر الإنسان على الأرض بحوالي 500 ألف عام والدين بما يقل عن ذلك، إذا ماذا عن الحفريات المكتشفة؟ ولأي جنس تعود؟ وهل يعقل أن تكون للحن والبن؟ لا أحد يعلم، ولكن لنرى بحسب ما روي كيف انتهت هذه المخلوقات. إذا افترضنا وجود هذه المخلوقات على الأرض فأين ذهبوا؟ أو بالأحرى أين اختفوا؟ في هذا الصدد هنالك روايتان، واحدة موثقة ذكرها المفسر الإسلامي ابن كثير في كتابه، حيث ذكر أن الله تعالى سلط الجن عليهم بعد عصيانهم وسفكهم للدماء، فقامت معركة كبيرة بين الجن من جهة والحن والبن من جهة أخرى، فانتصر الجن عليهم فأبادوهم بشكل نهائي. أما الرواية الثانية فهي غير موثقة، ولكنني قرأتها في أكثر من مقال فوجب علي عرضها. أنصتوا جيدا فالرواية صادمة. تقول الرواية بأن الحن والبن هم نفسهم قوم يأجوج ومأجوج، وأنهم هربوا إلى جبال القوقاز بعد هزيمتهم من الجن، ثم عاودوا الظهور بعد أن نزل البشر وفتكوا بقبائل الإنس حتى جاء ذو القرنين وحجزهم خلف السد حتى آخر الزمان، تماما كما ذكرنا سابقا في حلقة يأجوج ومأجوج. معلومات غريبة، ولكن لما لا نتفكر قليلا؟ ألم يخبرنا الله في كتابه الكريم أنه سبحانه خلق الأزواج كلها من نبات الأرض ومن أنفسنا نحن البشر ومما لا نعلم؟ إذن أمام هذا الكم من الروايات والمعلومات الموثقة وغير الموثقة، والتي هي في كلتا الحالتين صادمة وأقرب إلى الخيال، يبقى السؤال الأبرز: هل كان هناك فعلا مخلوقات قبل الإنسان لا علم لنا بها؟ أو من يدري، هل من الممكن أنها لا زالت موجودة بيننا على هذا الكوكب، أو ربما على كوكب آخر؟ وما رأيكم؟ هل تظنون أن الحن والبن هم حقا قوم يأجوج ومأجوج؟ الله وحده يعلم.